في لقائنا الأخير لم أتوقع بأن يكون الدمع يوما أبلغ من الكلام. خبأت لك عطرا فرنسيا ومحفظة، كتبت لك رسائل ببلسم الشوق، ودونت على يدي ذكرياتنا معا، تارة أمام صبية الحي وتارة أخرى في كواليس الجامعة. أتذكر يا سيدي دمشق، مدينة السلام العظيمة، كئيبة دونك اليوم؟ حتى بائع الورد الذي كان شاهدا على حبنا رحل. وأمي تركتني وحيدة، لكنها أوصتني بك مرارا قبل أن تفارق الحياة. بالله قل لي، هل يعلم الميتون تفاصيل لقائنا الأخير؟ قل لي.